ستندهش من قدرة الله سبحانه وتعالى في خلقه. لكن بعد مشاهدتك الفيديو أخبرنا عزيزي المشاهد في التعليقات عن أغرب حيوان أثار دهشتك. ولكن قبل المشاهدة أود سؤالكم: لماذا أغلبية المشاهدين بخلاء ولا يدعمون الفيديو؟ البخل ليس من شيمكم. هيا قم الآن بالضغط على زر اللايك واشترك في القناة، ولا تنسى ذكر الله والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. وهيا بنا لنتابع. قطة بأقدام صناعية. عثر على القطة المسكينة ديميكا مرمية على الشارع ليتم نقلها إلى الطبيب البيطري، فيقرر الطبيب بتر أقدامها وأذنيها أيضا وحتى ذيلها بسبب إصابتها بمتلازمة قضمة الصقيع. لكن الطبيب لم يتركها حتى عوضها عن أقدامها المبتورة بمنحها 4 أطراف صناعية وثلاثية الأبعاد لتستطيع القطة المشي مرة أخرى بشكل طبيعي. فما رأيكم بهذا الطبيب؟ الثعبان ذو الأنف الورقية. يعد ثعبان لانجاها الغريب من الثعابين المسالمة والغير مؤذية للإنسان، فسمه غير قاتل. يتميز ثعبان لانجاها عن الثعابين الأخرى بمظهره الغريب والغير مألوف، إذ لديه أنف طويل بشكل لا يصدق، والأغرب من ذلك أن أنفه قابل للانحناء وكأنه أنف مطاطي، فسبحان الخالق المبدع. كركند بلونين مختلفين. عثر على الكركند هارلي كوين بمقاطعة يوركشاير في انجلترا ليدهش الجميع بمظهره الغريب، إذ ينقسم لون جسده إلى لونين مختلفين يجمع بين اللون الأسود واللون البرتقالي، والسبب في تعدد ألوانها هو إصابتها بطفرة جينية نادرة للغاية. وفرصة العثور على مثل هذا الحيوان هي واحدة من بين كل 50 مليون، فسبحان الخالق المبدع. طائر وحيد القرن. هو طائر غريب ونادر للغاية، يتميز بامتلاكه لقرن فوق منقاره الكبير، مما يعطيه شكلا مميزا وغريبا للغاية، ما يجعله يشبه حيوان وحيد القرن، كما أن لون منقاره وقرنه في غاية الجمال، فسبحان الله. تمساح غافيل. هو تمساح غريب ونادر للغاية، يعيش في شمال الهند ونيبال. يتميز بحراشف صلبة تحميه من المخاطر، كما أنه يتميز عن التماسيح الأخرى بشكل فكه العجيب، إذ لديه فك نحيف وطويل للغاية ممتلئ بأكثر من 100 من الأسنان الفتاكة. فيعد تمساح غافيل من الحيوانات المهددة بالانقراض، إذ لم يتبقى منها سوى 200 فقط. سلطعون بجسد عنكبوت. بمجرد النظر إلى سلطعون العنكبوت الياباني العملاق قد يبدو لك بأنه حيوان خطير للغاية، ولكنه ليس كذلك، فهو لطيف للغاية، إذ يتميز السلطعون العملاق بأقدامه الطويلة، إذ يمتلك أكبر أقدام على الإطلاق من بين جميع حيوانات المفصليات بطول يصل إلى 3.8 متر. وتتميز الذكور أيضا بمخالب كبيرة، بينما تكون المخالب عند الإناث قصيرة. ويعد سلطعون العنكبوت حيوانا شديد الأهمية لدى اليابانيين، إذ يعد رمزا من رموز الثقافة اليابانية، فسبحان الخالق المبدع. قطة بملامح بشرية. تنتمي القطة الروسية فالكيري إلى سلالة قطط مين كون المشهورة بذكائها الفائق، حيث أثارت هذه القطة صدمة الجميع بملامح وجهها التي تشبه ملامح الإنسان إلى حد كبير وبشكل لا يصدق، حتى أن شكلها يبدو غريبا للغاية، تجعلك تحدق فيها لفترة طويلة باندهاش، فسبحان الله. الماعز الوحش. يعد الماعز الدمشقي ماعزا غريبا ومخيفا للغاية. يعيش هذا الماعز في سوريا ولبنان بأعداد كبيرة، ويتميز بشكل عملاق ورأس ضخم وعنق وجمجمة بمظهر محدب وفك مشوهة وكأنه فك معوج ووجه حاد وأنف مرتفع وعيون على جانبي رؤوسهم. وتشتهر هذه الحيوانات أيضا بجودة لحومها وجلودها الفاخرة وكثافة إنتاجها للحليب، فسبحان الله. كلب بأنف طويل. ينتمي الكلب إيريس إلى فصيلة كلاب بورزوي المشهورة بأنوفها الكبيرة، ولكن الكلب إيريس يختلف عن فصيلته، إذ لديه أنف أطول من كلاب البورزوي، حيث يبلغ طول أنفه 31 سنتيمترا، وما يزال ينمو مع مرور الأيام. ويعتقد أن لديه أطول أنف للكلاب في العالم، فما رأيكم به؟ الببغاء الذي لا يطير. جميع الببغاوات تستطيع الطيران ومشهورة بتقليد الأصوات، ولكن ببغاء كاكابو يختلف عن الآخرين، إذ أنه لا يستطيع تقليد الأصوات والطيران في السماء. الأمر غريب أليس كذلك؟ حسنا، سأوضح لكم الأمر.
هو بسبب وزنه الكبير، إذ يصل وزنه إلى 3 كيلوغرامات، وعلى الرغم من فقدانه لميزة التحليق إلا أنه بارع في تسلق الأشجار، كما أنه لا يوجد من صنفه سوى 127 فقط في العالم، فسبحان الله. دجاج أسود اللون بالكامل. يعد دجاج تسيماني أيام من أندر وأغرب الدجاج حول العالم، إذ يتميز بلونه الأسود بالكامل، حيث يأتي لون المنقار واللسان والريش واللحم والعظم باللون الأسود، حتى أن أعضاءها الداخلية سوداء اللون. والأغرب من ذلك أن لون لحمها يبقى باللون الأسود كما هو حتى بعد طهيها، والسبب وراء لونها الأسود هو إصابتها بطفرة جينية تسمى بمتلازمة الفيروميلانيسيس، فسبحان الله. طائر أبو مركوب. يتميز هذا الطائر بمظهره الغريب والفريد من نوعه، إذ لديه منقار ضخم وغريب للغاية يلتهم به الفئران والزواحف والثعابين والضفادع والطيور الصغيرة وحتى التماسيح الصغيرة لم تنج من منقاره الضخم. وهو حيوان صبور للغاية ينتظر فريسته بصمت وهدوء لينقض على فريسته بمنتهى السرعة والدقة، فسبحان الله. الأحصنة الذهبية. بمجرد النظر إلى أحصنة أكهالتيكي فإنك لن تزيل أنظارك عنها لمدة طويلة بسبب جمالها الذي لا يوصف، إذ تأتي هذه الأحصنة بألوان متعددة كاللون الأسود واللون الكريمي الخفيف واللون الذهبي، وهو المفضل لدى الجميع، كما أنها تتميز بالذكاء والسرعة الفائقة وقدرتها على التحمل في الظروف المناخية القاسية، وتعد من أجمل الأحصنة في العالم، فما رأيكم بها؟ التنين الشائك. تعد السحلية الشائكة من أغرب الحيوانات حول العالم، إذ تتميز بمجموعة من الأشواك التي تغطي الجانب العلوي من الجسد، ما يجعلها تعتمد عليها في الدفاع عن نفسها من الحيوانات المفترسة، كما أنها حيوان محتال، فتقوم هذه السحلية بنفخ نفسها حتى تبدو أكبر حجما لإخافة الحيوانات من افتراسها، وهي بالأساس حيوان مفترس، إذ يمكنها التهام الآلاف من النمل في وجبة واحدة. القطط ذات الأقدام القصيرة. تعاني قطط مونشكين من طفرة جينية تسمى بالكروموزومات، مما تسبب بإصابتها بانحناء خفيف في العظام الطويلة وقصر في الأقدام، وعلى الرغم من أقدامها القصيرة إلا أنها سريعة إلى حد ما وتستطيع فعل كل شيء تفعله القطط العادية الأخرى باستثناء القفز لمسافة طويلة بسبب قصر أقدامها الخلفية. كلب بملامح وجه بشرية. يتميز الكلب باكون بملامح وجه بشرية، إذ يشبه إلى حد كبير تعابير وجه إنسان عجوز، وخاصة عندما يقوم بتغيير ملامحه في حالة الملل أو التعب، كما أن لديه لحية تجعله يبدو بالفعل كرجل مسن. السبب وراء امتلاكه لهذه التعابير كونه كلبا هجينا بين كلاب تشيواوا وكلاب باديغا، فسبحان الله. بشرية. هذه السمكة الغريبة من نوع سيرغوس، فتتميز عن غيرها من أسماك السيرغوس الأخرى بشفاهها الكبيرة ومظهرها الغريب، فسبحان الله. عصفور ب4 أرجل. ولد هذا العصفور المسكين في شمال الهند، وهو يمتلك رجلين إضافيين فوق أرجله ليصبح لديه 4 أرجل. كبر العصفور وتراجعت أرجله الإضافية نحو الخلف حتى أصبح بهذا المظهر الغريب، فسبحان الله. ماعز بوجه قرد. أصيب أهالي قرية الهداية في محافظة أسيوط المصرية بحالة من الذعر الشديد لولادة معزات لديها رأس غريب وعينان بارزتين، مما جعل رأس العنزة يشبه رأس القرد، ويقال أن هذه الحالة جاءت نتيجة لإصابة العنزة بتشوهات خلقية. سلحفاة بقلب مكشوف. ولدت هذه السلحفاة المسكينة بحالة غريبة ومثيرة للغاية، إذ أنها ولدت وقلبها يخرج من ثقب صغير من بطنها، ليعجز الأطباء عن إيجاد تفسير طبي لحالتها، وهي الآن تعيش وقلبها مكشوف، فسبحان الله. سمكة بأسنان بشرية. اصطاد هذا الصياد سمكة لديها أسنان بشرية، فجميع أسنانها تبدو كأسنان البشر تماما، يا سبحان الله. عنزة تمشي بقدمين. ولدت هذه العنزة المسكينة وهي مصابة بشلل في أقدامها الأمامية، لتذهل العنزة الجميع باعتمادها على أقدامها الخلفية لتمشي عليها كالبشر تماما، فتمشي العنزة وهي تتوازن بصعوبة، فسبحان الله.
خنزير بقدمين. ولد هذا الخنزير في أحد المزارع في الصين، وهو يفتقد لأقدامه الخلفية، ليعتمد الخنزير على أقدامه الأمامية والسير بها بصعوبة وبخطوات غير ثابتة ليحصل على شهرة واسعة لمثابرته. فسبحان الله. ماعز بعين واحدة. ولد هذا الماعز المسكين بتشوهات خلقية نادرة للغاية في أحدى المزارع في تايلاند، ليندهش سكان المنطقة بمظهره الغريب، إذ لديه عين واحدة فقط، ويفتقد إلى وجود الأنف ليتنفس من فمه عوضا عن أنفه المفقود. فسبحان الله. ماعز بذيول غريبة. هل سبق لكم وأن شاهدتم خروفا لديه ضفائر عديدة في ذيله تشبه ضفائر الشعر؟ أنا شخصيا لأول مرة أشاهد خروفا بهذا المظهر. سبحان الله. الكلب ذو القدمين. ولد هذا الكلب المسكين بتشوهات خلقية في ساقيه الخلفيتين، ليتم بتر ساقيه وجزء من حوضه، لكن هذا الكلب ذا عزيمة جبارة، فقد تغلب على فقدانه لساقيه الخلفيتين بالاعتماد على أقدامه الأمامية، فيركض بها وبسرعة عالية وكأنه يمتلك 4 أقدام. فسبحان الله. سمكة برأس حمامة. بينما كان أحد الصيادين في الصين يصطاد الأسماك، لكن عندما سحب سنارته تفاجأ باصطياده لهذه السمكة الغريبة، فجسدها جسد سمكة ورأسها يشبه رأس الحمامة. فسبحان الله. عنزة بأذنين طويلتين. ولدت هذه العنزة بشكل طبيعي في باكستان، لتنمو آذانها بعد مرور الأيام حتى وصل طول أذنيها إلى 54 سنتيمترا، لتجلب هذه العنزة الحظ السعيد لمالكها، إذ أصبحت مشهورة للغاية، وهي على مقربة من دخولها لموسوعة جينيس للأرقام القياسية. فسبحان الله. سمكة رأس الغنم. تعد سمكة البروسية الآسيوية غنمية الرأس واحدة من أغرب الأسماك في العالم، وذلك لتميزها برأسها الضخم غريب الشكل وشفتيها البارزتين، وما يميزها أكثر هو جبهتها الأكثر غرابة. فسبحان الخالق. حيوان غريب المظهر. عثر صيادون يابانيون عند الشاطئ، عثروا على مخلوق غريب للغاية يشبه قنديل البحر، فعندما اقترب الصيادون منه بدا شكله مقززا للغاية ومرعبا أيضا، فقاموا بقلبه وصبوا عليه مشروبا ليرد المخلوق بالهجوم عليهم بإفراز مادة سائلة بيضاء اللون. عنزة ب7 أقدام. ولدت هذه العنزة المسكينة في أحد المزارع في مدينة بوجياكارتا بإندونيسيا، ولديها 7 من الأقدام، لتجد العنزة صعوبة كبيرة في التحرك بسبب أطرافها الزائدة. فسبحان الله. تمساح بدون ذيل. فقد هذا التمساح ذيله أثناء نقله بشكل غير قانوني من قبل مهربي الحيوانات، لتعثر عليه جمعية الاعتناء بالحيوانات، وتم تزويده بذيل اصطناعي مصنوع من ذيل تمساح ميت ومماثل لحجم ذيله المفقود، ليعيش التمساح بذيله الجديد وبشكل طبيعي. كلب بملامح بشرية. هذا الكلب اللطيف لديه ملامح بشرية وشعر كثيف، والأجمل من ذلك كله هو طول شواربه، مما يجعله يشبه رجلا عجوز. فسبحان الله. الكلب المحنط. أكثر ما أثر دهشتي هو هذا الكلب الذي عثر عليه الحطبون منذ زمن طويل ميتا وسط جذع شجرة، ولم تتحلل جثته، ليقوم الحطبون بتسليم الكلب مع الجذع إلى متحف عالم الغابات الجنوبية، وما زال الكلب معروضا إلى يومنا هذا. إن أراد أحدكم التأكد من صحة هذه القصة فيمكنه البحث على جوجل بهذه العبارة: قصة ستاك الغريبة. خنزير بقدمين. ولد هذا الخنزير بتشوهات خلقية في قدميه الخلفيتين، إذ التصقت مفاصل أقدامه ببعضها البعض، فاضطر الأطباء لبتر أقدامه الخلفية، ويقوم الخبراء بصناعة كرسي متحرك وربطه بحزام على جسد الخنزير عوضا عن أقدامه حتى يمشي بكامل حريته. سلحفاة بلون نادر. أنجبت هذه السلحفاة السوداء 2 من السلاحف، أحدها أسود اللون مثل الوالدة تماما، والآخر بلون البينو، وذلك بسبب طفرة جينية نادرة للغاية. فسبحان الله القادر على كل شيء. زرافة بمرض جلدي. هذه الزرافة المسكينة استولت الثآليل على رقبتها وأجزاء من جسدها، وذلك بسبب إصابتها بفيروس الورم الحليمي، وهو مرض جلدي يتسبب بظهور ثآليل على الجسد. تعاني الزرافة المسكينة من حكة شديدة، وتقوم بفرك مكان الحكة على غصن الشجرة بسبب الثآليل المنتشرة.
الفئران المتشابكة. في حادثة نادرة وغريبة للغاية عثر على 13 فأر تشابكت ذيولهم مع بعضها البعض. مات 2 من الفئران والبقية عالقون ويحاولون تحرير أنفسهم لكن دون جدوى بسبب تشابك ذيولهم. ثور بقرون ملتوية. ولد هذا الثور بشكل طبيعي، ومع مرور الأيام بدأت قرونه بالنمو بشكل غير طبيعي وبمظهر ملتو، حيث ينتهي طول قرونه إلى رقبته، فدخل بذلك موسوعة جينيس للأرقام القياسية. البقرة القصيرة. ولدت هذه البقرة بشكل طبيعي في مزرعة في بنغلاديش، وبينما تمر الأيام والبقرة تنمو ببطء على غير المعتاد حتى مر 23 شهرا وتوقف نموها أخيرا ليصبح طولها 50 سنتيمترا ووزنها 26 كيلوغراما فقط، لتدخل بذلك موسوعة جينيس للأرقام القياسية كأكثر بقرة في العالم. ببغاء بساق واحدة. فقد هذا الببغاء المسكين ساقه اليسرى عندما كان عمره 3 أيام فقط، وذلك بسبب هجوم والدته على قدمه اليسرى، ليعاني الببغاء المسكين بالوقوف على قدم واحدة فقط. مسكين هذا الببغاء. التنين ذو الرأسين. ولدت هذه السحلية الغريبة من بيضتها في الصين، وهي تمتلك فمين ولسانين ورأسين منفصلين يشتركان في نفس الجسم مع ذيل واحد لكليهما، والأغرب من ذلك أن لديها 6 أقدام مشتركة، ويعمل الرأسين في انسجام تام فيما بينهما. وكما نرى في هذه اللقطة وهما يلتهمان الحشرات بشراهة، ليطلق عليهما لقب التنين ذو الرأسين، فسبحان الله. ماعز بوجه بشري. شهدت مقاطعة سان لويس بالأرجنتين ولادة غريبة لماعز صغير بوجه مخيف يشبه إلى حد ما وجه الإنسان، ليصاب السكان المحليون بالخوف والذعر من مظهره الغريب، إذ ولد الماعز بعيون بارزة وآذان طويلة وبوجه مسطح يشبه الوجه البشري الذي تبدو عليه ملامح الغضب. والأغرب من ذلك أن العنزة التي أنجبت الماعز البشري قد أنجبت سابقا 2 بشكل طبيعي، فسبحان الله. عجل ذو رأسين. ولد هذا العجل المسكين في ولاية تريبورا الهندية، حيث ولد وهو مصاب بحالة مرضية نادرة للغاية تسمى بتعدد الرؤوس، ليولد العجل برأسين منفصلين وبجسد واحد، ولديهما فمين وأنفين ولسانين وأذنين، كما أنهما يمتلكان 4 من العيون و4 من الأقدام، ليندهش أهالي المنطقة بمظهره الغريب، فسبحان الله. القطة ذات الوجهين. في حالة نادرة وغريبة للغاية ولدت القطة فينوس بشكل لا يصدق، إذ ولدت ولديها وجهين وعينين مختلفتين تماما، فلون وجهها من الجهة اليمنى باللون البرتقالي، والنصف الآخر من الجهة اليسرى باللون الأسود. والمدهش بالأمر أن لون عينيها مختلفتين أيضا كوجهها، إذ يأتي لون عينها اليمنى باللون الأزرق بينما لون عينها اليسرى باللون الأخضر، ليصاب الجميع بالدهشة والحيرة عند رؤيتها. فهل أنت أيضا مندهش لمظهرها الغريب؟ فسبحان الله. عنزة بعين واحدة. ولدت هذه العنزة المسكينة في مزرعة أوانج روزلي في ماليزيا، وهي مصابة بحالة مرضية نادرة تسمى بمتلازمة التصاق العين، ما جعلها مصابة بتشوهات خلقية نادرة، لتولد العنزة الصغيرة وهي لا تمتلك أنف ولديها عين واحدة فقط، لينصدم أهالي المنطقة بمظهرها الغريب، ليتأثر البعض منهم بصدمتهم حتى اعتقدوا بأنها حيوان مقدس يتباركون به، فالحمد لله على نعمة الإسلام. قرش بملامح بشرية. تمكن الصياد الإندونيسي عبد الله نورين من اصطياد سمكة قرش كبيرة، فقرر فتح بطنها فوجد بداخلها 3 قروش صغيرة، والصدمة الغريبة أنه كان من بين القروش ال3 صغير بمظهر يشبه وجه الإنسان، له عينان كبيرتان بشكل دائري وتحتهما أنف، ليندهش الجميع بمظهره الغريب. عرض على الصياد شراء القرش لكنه رفض وقرر الاحتفاظ به في المنزل، فسبحان الله. كلب لديه ذيل في رأسه. عثرت مؤسسة خيرية على الكلب ناروهال مرميا في إحدى شوارع أمريكا، فقرروا إنقاذه، ليتفاجأوا بوجود ذيل إضافي يخرج من وجه الكلب، ليخضع على الفور للفحص. وبعد تصويره بالأشعة وجد الأطباء أن الذيل غير مرتبط بأي شيء آخر داخل الجسم، والحيوان في صحة جيدة، فسبحان الله.
القط المجنح. عثر بعض المزارعين في مقاطعة سيتشوان الصينية على قط يمتلك جناحين واضحين على جانبي جسده، ففرح هؤلاء المزارعون للعثور على هذا القط المجنح لاعتقادهم بأنه ملاك. وليس الصينيون فقط من عثروا على هذا القط، فهناك أيضا شاب مصري يدعى هاني عثر أيضا على قطة مجنحة، فسبحان القادر على كل شيء. العنزة الثنائية. ولدت هذه العنزة المسكينة يانوس في قرية فيتنبرغ بولاية ويسكونسن الأمريكية، حيث ولدت مع توأمها الغير مكتمل، إذ لدى العنزة يانوس رأسين منفصلين ملتصقين بجسد واحد، ولكل رأس منهما لديه جمجمته الخاصة يتصلان معا بالحبل الشوكي، كما أن لديها 4 عيون و4 من الأقدام، وأذنين وأنفين وفمين يستطيعان الأكل بهما في نفس الوقت. والأغرب من ذلك أن لديهما معدة مشتركة، فسبحان الله. دجاج التنين. هي سلالة دجاج فيتنامية نادرة للغاية تسمى بدجاج دونغ تاو. ما يميز هذا الدجاج هو امتلاكه لأقدام سميكة وقوية مغطاة باللون الأحمر، ويتم تربيته بعناية كبيرة ليباع للأثرياء، إذ يبلغ سعر الزوج الواحد 2500 دولار، وذلك لطعم لحمها اللذيذ. والمدهش بالأمر أن المطاعم تقدم وجبة دجاج دونغ تاو مع أقدامها السميكة، فما رأيكم به؟ حشرة الورقات. هي حشرة غريبة وفريدة من نوعها. تتميز هذه الحشرة بمظهر جسدها الغريب الذي يبدو كأوراق الأشجار الخضراء. تعيش هذه الحشرات الورقية بين أوراق الأشجار، حيث من الصعب العثور عليها بسبب شكلها ولونها الغريب. تخفي الحشرة جسدها بين أوراق الأشجار كوسيلة دفاعية، وتتغذى على أوراق الأشجار ليلا، بينما تبقى ساكنة في وضح النهار لتخفي نفسها، فسبحان الله. الكلب ذو الحاجب الغريب. حقق الكلب الصغير لاكي شهرة كبيرة على مواقع التواصل الاجتماعي بفضل امتلاكه لحاجب واحد أسود اللون فوق عينه اليسرى، ولامتلاكه أيضا عينان بألوان مختلفة، فلون عينه اليمنى باللون البني ولون عينه اليسرى باللون الأزرق، ما جعل مظهره يبدو وكأنه أحد الشخصيات الشريرة في الأفلام الكرتونية، فسبحان الله. الأبقار العملاقة. هي سلالة من الأبقار موطنها الأصلي بلجيكا. تتميز هذه الأبقار بحجمها الهائل الذي لا يصدق، إذ وصل أعلى وزن لإحدى الأبقار إلى أكثر من 1300 كيلوغرام، وعلى الرغم من وزنها الكبير إلا أنها تتحرك بسرعة كافية بفضل أقدامها القوية. والأغرب من ذلك أن لديها كتلة من العضلات الضخمة، وكأنها تدربت على حمل الأثقال لمئات السنين لتحصل على هذه العضلات الضخمة، فسبحان الله. الخلد ذو الأنف النجمي. يعد هذا الحيوان من أغرب الحيوانات على وجه الأرض، حيث أنه حيوان أعمى ولديه أنف كبير للغاية على شكل نجمة، ويتميز بامتلاكه مجموعة من الزوائد اللحمية المتصلة بالأنف، وهي عبارة عن عضو حساس يحتوي على مستقبلات حسية تجعله يشعر بالأمور من حوله ويعتمد عليها لحماية نفسه من المخاطر، فما رأيكم به؟ وصلنا إلى نهاية الفيديو. عزيزي المشاهد، لا تنسى إخبارنا في التعليقات عن أغرب حيوان أدهشك. نلقاكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.